من تصيحين؟ عليك اصيح، لعد على ابويا؟ مو سرة صار ساعتين واقفين. عوفي فد لحظة. اخوي العزيز، بلا زحمة عليك، هذا سرانه. يلا ارجع، يلا، مو دا يحكي وياك مثل الاوادم. انت ما تتجاوزين. ما تجاوز. لا، تجاوزت علي. ما تجاوز. شو تقول مثل الاوادم؟ قدامك حيوان؟ دي يلا رجع سيارتك، يلا. والله لما مرة حلقك افركه. حلق منو تفرك ولك؟ يريد يفرك حلقة عود. تعاي قعدي. حلق منو تفرك؟ معودة. يلا. تعالي رجع صعدي. السيارة. ارجع. فرح، تعاي صعدي. ارجع. ايدك يلا. ترى اكسرها. تعاي صعدي، عوفي، خلي ارجع. ولي. دا اقول لك. اصعدي. الله يا هذا. الله. اصعدي. يلا. عوفي. يلا. اصعدي، ما عليك فيه. اطلع اخوي، اطلع اطلع، شوفيني شرك، رحمه على والديك، اطلع. بوسه من راسه بعد. صعدي صعدي، على كيفك على كيفك، جمتيه للسياره. ما سمعت شلون يتجاوز علي؟ شو تسوي له يعني؟ رجال ما عنده غيره تجاوز على مرة. شو تريدين من عندي؟ انزل المستوى؟ لا يابا، ابقى محافظ على مستواك، انا اريدك تبقى على هذا المستوى. اطلع عاد.